Développer puis réduire. عندنا l'expression ديال B كيساوي ناقص 7 x ناقص 10 fois ناقص 3 x plus 5. نمشيو نجاوبو على la question الاولى هي développer. Alors, on va développer l'expression ديال B. ناقص 7 x fois ناقص 3 x, négatif fois négatif, c'est positif. 7 x fois 3 x, ناقص 7 x fois 5, négatif fois positif, c'est négatif. 7 x fois 5. من بعد منين سالينا من ناقص 7 x غادي نمشيو لناقص 10. ناقص 10 في ناقص 3 x, négatif fois négatif, c'est positif. 10 fois 3 x. من بعد ناقص 10 في 5. ناقص 10 في 5 هي négatif fois positif, c'est négatif. 10 في 5. من بعد عندنا هنايا ناقص 7 x في 3 x. اول حاجه كنديرو la multiplication des nombres، كنضربو الاعداد مع بعضياتهم. 7 في 3 شحال هي؟ 7 في 3 هي 21. X fois x, c'est x à la puissance 2. من بعد 7 x fois 5. 7 x fois 5 شحال هي؟ Moins شنو قلنا؟ اول حاجه كنديرو la multiplication des nombres. 7 في 5 شحال هي؟ 7 في 5، 7 في 5 هي مزيان 35. وما نساوش هاد x هادي. 35 x plus 10 في 3 x. اول حاجه 10 في 3. 10 في 3 شحال هي؟ هي 30. وما نساوش هاد x. 30 x moins 10 في 5. 10 في 5 هي 50. مزيان. دابا حنايا جاوبنا على la question ديال développer. دابا غادي نمشيو ن réduire puis réduire. شنو هي réduire؟ هي هادوك les termes اللي فيهم x au carré كنجمعوهم مع بعضياتهم، اللي فيهم x كنجمعوهم مع بعضياتهم، واللي ما فيهمش x وما فيهمش x au carré كنجمعوهم مع بعضياتهم. نمشيو بشويه بشويه. عندنا هنايا 21 x au carré. الا شفنا في هاد l'expression هذا ما كاينه حتى شي حاجه فيها x au carré، donc غادي نخليوها هكا بوحديتها. نمشيو 35 x، نقلبوا في هاد l'expression هذا على شي terme فيه غير x. الا قلبنا غادي نلقاو 30 x، donc غادي نجمع، غادي ممكن نجمعو ناقص 35 x plus 30 x. غادي نحسبوها هنايا. كيفاش غنحسبوا دابا هادي؟ اول حاجه كنشوفوا العدد الكبير في هاد l'expression. العدد الكبير هو 35 x. شنو هي الاشاره ديال هاد 35 x؟ Négatif. مزيان. دابا الاشاره العدد الكبير هي اللي كتكون حاكمه، كنكتبوا هنايا ال moins. من بعد كنديرو 35 x ناقص 30 x. شحال هي 35 x ناقص 30 x؟ هي 5 x. ما تنساوش ال x. من بعد غادي نمشيو نشوفو شي عدد ما فيهش x وما فيهش x au carré كيشبه 50. الا قلبنا في هاد l'expression ما كاينش، donc كتبقى 50 بوحديتها. غنجيو غنكتبوها هنايا. وهنا غادي نكونوا جاوبنا على la question، و l'expression ديال B كيولي 21 x au carré moins 5 x moins 50. الى عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا like and subscribe.